السلام عليكم خواتاتي، اليوم جيت معكم بفيديو جديد، لحم بجلبانه والقوق. جيت نوجد معكم اليوم طاجين ديال اللحم بجلبانه والقوق. ها هو القوق وجلبانه، ها هي اللحم ديالي، البصله مقطعه. كيجي الطاجين ديال القوق وجلبانه البنات واعر، كيعجبني. شكون فيكم البنات اللي كيعجبها القوق وجلبانه؟ وانا درت اللحم والبصله، كنزيد عليهم زيت البلدية وكنشعل عليهم البوطه، شوية الزيت العادي، زيت المائدة، وكنشعلو على الطنجره تشحر لينا، كنشعلو عليها. هاد القوق وجلبانه كيجيو رائعين، كتشحر لينا ديك البصيله مع الزويته. كنديروا ليقامه قزبر ومعدنوس، الخرقوم، سكينجبير، الملحة. كندير الخرقوم طري، الخرقوم عرق حتى هو طري، والثومه هانتوما كتشوفوا البنات، الابزار، لقامه كاملة. بعد ما تشحرت لينا البصله واللحم، دابا درت لقامه كنخليوها تشحر، كيجي هاد الطبق رائع. انا درتو غير في الكوكوط وغنخليه يطيب. سمحوا لي البنات، التليفون شاده كي يبقى يطبب بالبخار ديال الطنجره، كنحاول نبعدو. كنحركو داك اللحم مع اللقامه اللي درت كلها، وكنخليوه يتشحر مزيان حتى كتدغمر لينا ديك البصيله مع اللقامه. والله خواتاتي اللي كيجي هاد الطاجين ديال القوق جلبانه بنين وزوين ما شاء الله. البنات راه كلكم عارفين كيفاش كديروا القوق جلبانه. ايوا الطنجره ها هي، شوفوا خواتاتي كيفاش كترجع، كتدغمر مزيان حتى كتعلك صافي. كنزيدو عليها الماء طيب، نخليو اللحم ديالنا كيطيب مزيان، كنرويو عليه بالماء طيب وكنخليوه يطيب اللحم. عاد كندوز نقي جلبانه والقوق، كيجيو رائعين البنات. والله الا اختي لهاد الاكلة كتجي زوينة. كنزيد جلبانه البنات، بعد ما كنزيد جلبانه طاب اللحم كنزيد جلبانه، كندير عليها القوق، كندير عليها الزيتون الحامض مصير. ايوا كنخليوها طيب، ملي كطيب نقدموها معكم بالصحة والراحة. كنتمنىكم البنات تقبلوا على التصوير ديالي بالصحة والراحة. هو الطاجين ديالي كيف جا، بالصحة والراحة البنات. كنتمنىكم ديروا لي like.